قبل ما جوزي ما يجي عشان خاطري. مش عايزه اشوفك هنا. مش همشي يا منى، مش همشي عشان رجعت في كلامك معايا بعد ما اتفقت معايا تجيلي الشقه. طب عشان خاطري امشي دلوقتي ونتكلم بعدين. جوزي لو رجع هنا وشافك معايا في الشقه هيموتني. ولما انت خايفه من جوزك قوي كده بتخونيه ليه؟ شوفي يا منى، والله العظيم لو ما جيتيلي الشقه لوري الصور اللي انت بعتها لي لجوزك، ولا اقول لك انا هنشرها على النت احسن. ابوس رجلك يا رافت، حرام عليك. هجيلك الشقه والله، هعمل لك اللي انت عايزه والله، بس بلاش فضايح وبهدله. اوعي. على راي المثل تبقى ماشيه شمال وتيجي عندي وتلبس اسدال. بنت يا منى، خدي اغسلي الكوبايات وانا هخش انام لي شويه. وائل، انا عايزه اتكلم معاك شويه. مش وقت يا منى، انا مش فايق لك ولا فايق لكلام الستات بتاعك دوت. هو انت على طول مش فايق لي؟ على فكره انا مراتك وليا حقوق عليك، عشان خاطر حس بيا عايزه اتكلم معاك شويه. منى انا قلت لك انا بروح الشغل وبرجع مصدع، مش ناقص رغي الستات بتاعك دوت. يا اخي حرام عليك بقى، افهم. بعدك عني وقله اهتمامك بيا خلاني اعمل حاجات غلط انا مش راضيه عنها. حاجات غلط؟ حاجات غلط ايه؟ عملت مفيش. روح نام يا وائل، روح. او بصراحه دي احسن حاجه انت قلتيها، انا رايح انام. مفيش فايده، مش لاقي حد احكي له ولا فضفض معاه. يا رب، انا عارفه ان انا خنت جوزي وغلطت، بس غصب عني. هو اللي بعد عني وسابني وحيده. انا مش عايزه اكمل في الغلط ده. ساعدني يا رب، ساعدني يا رب. يا وائل، وائل، قوم يلا هتتأخر على الشغل. شوفي مين بيخبط على الباب. شوف مين اللي بيخبط على الباب. حاضر. ايوه. يا لهوي يا لهوي، انت ايه اللي جابك كده؟ جوزي جوه. انا عارف انه جوه. اسمع بس. خد يا رافت، انت رايح فين وجاي ليه هنا؟ جاي لجوزك اوريه الصور بتاعتنا اللي بينا. يا لهوي يا لهوي يا لهوي، يا نهار مش فات. اهدى بس كده يا رافت وانا هعمل لك كل اللي انت عايزه. فاكره العبيط تضحك عليها بكلمتين يا منى؟ كل ما اقول لك مستنيكي في الشقه تتهربي منه وتقولي لي هاجيلك، وبعدين مش احنا جيران والجيران لبعضيهم؟ طب ايه بقى؟ هجيلك والله صدقني. اول ما جوزك يمشي ويروح الشغل تكون عندي. انا بقول لك اهو عشان انا استحملتك كتير. حاضر حاضر، بس جوزي صاحي جوه. امشي بقى قبل ما يشوفنا. انا همشي يا منى، بس لو ما سمعتيش الكلام انت لوحدك اللي هتزعلي. يا رب ساعدني يا رب. ايه اللي انا عملته في نفسي ده بس؟ ايه كنت مع مين بره؟ كنت سامع صوت رأفت جارنا وكان عايز حاجه؟ لا لا ابدا، هو كان محتاج فلوس سلف وانا قلت له الظروف على قد مفيش. جدع، هي كانت ناقصاها وكمان. وائل، انا كنت عايزه اقولك على حاجه. خير قولي. اصل انا بصراحه في واحده صاحبتي كان عندها مشكله. اصل جوزها بعيد عنها ومش بيهتم بيها، وهي كمان لما لقت اهتمام من حد تاني اتكلمت معاه واخدوا على بعض، وبعتت له صور مش كويسه ليها. بس الشخص ده طالب منها حاجات تانية غير الصور، وهو قال لها لو انتي ما جيتيش عملتي اللي انا بقولك عليه هيحددها وهيوري الحاجه كلها لجوزها. تفتكر هي تعمل ايه؟ تقول لجوزها وهو يتصرف معاه؟ تبقى غبية لو قالت لجوزها، هيطلعها يرميها في الشارع. هتتصرف مع الشخص ده وتراضيه وتقنعه انه يبعد عنها بأي شكل وخلاص. يلا بقى انا هقوم عشان اروح الشغل. اعمل ايه بس يا رب؟ انا حبيت اشرح له من عن طريق واحده صاحبتي، لقيته بيقول هيطلق. لا مش عارفه اعمل ايه. اديني جيت لك اهو يا رأفت، انت عايز ايه؟ لا انا عايزك تبقى هاديه كده، مش متوتره ولا قلقانه خالص، وبعد مني همسح الصور ومحدش هيشوفها. تيجي ندخل الاوضه. انا مش جايه هنا عشان اللي في دماغك يا رأفت. انا جايه اقول لك ان انا كنت غلطانه لما خنت جوزي وبعت لك صوري، مش معنى دوت اني هكمل في الغلط واغضب ربنا تاني. نعم يا اختي. طب وصورك اللي عندي؟ طب ايه رايك بقى انا هوري الصور دي للكل؟ ابقى وريني هتعمل ايه، وانا هبلغ عنك انك هكرت التليفون واخدت الصور كلها وبتبتزني، وانا هوديك في 60 داهيه. طب ما انت كمان هتضيع نفسك وجوزك هيطلقك. انا ربنا هيقف معايا عشان انا مش عايزه اعصيه ولا عايزه اعمل حاجه غلط، ولو هيحصل مشكله هتبقى لينا احنا الاتنين مش ليا لوحدي.
شوف يا رأفت، لو اتعرضت لي وهددتني بالصور دي تاني انا مش هسكت وهبلغ عنك وهوديك في 60 داهيه. طب اهدي بس يا منى كده، اهدي يعني. ايه اللي حصل ده كله؟ ست خلاص انا همسح الصور، وبعدين احنا جيران برضو، يا دار ما دخلك شر. انا قلت لك اللي عندي يا رأفت. سلام.